السلام عليكم، صباح الخير، صباح الجمال والسعادة، صباح الحب والسلام. النهاردة عاوزين نتكلم تاني في موضوع التكنولوجيا وسنينها. ناس كتيرة يا جماعة بتقع في المشكلة دي، وهي إن إحنا بنجيب آلة تكنولوجية، وخلينا نتكلم كده بوضوح وبشكل مباشر، مثلا الموبايل أو التابلت لأطفالنا قبل السن القانوني. إيه؟ السن القانوني؟ طبعا هو المفروض إن الطفل ما يمسكش الموبايل قبل سن معينة. طب جبت التليفون بحجة اني علشان اطمن على ابني، علشان اطمن على بنتي، علشان يبقى في اتصال بينا، عشان لو حصل مشكلة لابني مثلا يقدر انه يتصل عليا. كل هذه الاسباب مصوغة ومقبولة، ما بنقولش لا. طيب وبعدين يبدأ ابني بقى يلعب ألعاب قتالية، حاجات فيها دمار شامل يعني. لان الموبايل اللي انا جايبه له بيقبل ده. خدوا بالكم يا جماعه ان هذه الالعاب ايا كان نوعها وايا كان مصدرها، سواء جايه من اسيا، سواء جايه من امريكا، سواء، انا مش عايز اقول اي اسماء اي العاب، علشان في ناس بيكونوا حتى ما يعرفوش الالعاب ويعرفوها من خلال ناس بتتكلم عنها، حتى ان هو بيحذر منها، فيدور على الاسم ويشوف ايه اللعبه دي اللي الناس بتحذر منها، ويدخل عليها ويبدا هو يلعبها ويبدا يدمنها. طيب، خصوصا انا دلوقتي بتكلم على ايه؟ على اطفالنا. خلاص، يعني بتكلم على الاطفال. ليه؟ انت عندك طفل، انت مسؤول عنه، وانت بتديله الحاجه دي قبل ميعادها. كل الاهالي دلوقتي، كل اب وكل ام بالنسبه له الانترنت خطر ايه؟ الحاجات الجنسيه. ده انا عاوز ابني ما يشوفش الحاجات الجنسيه يا جماعه. طبعا ان الابن يشوف اي حاجه قبل وقتها ده خطر. لابد ان احنا نتفق على كده. لو طفل في سن 12 سنه شاف حاجه المفروض انه ما يشوفهاش غير وهو عنده 16 سنه، ده خطأ كبير جدا. مين المسؤول عنه؟ مش الشركه اللي عملت اللعبه، ولا الحكومه، ولا اللي بيصدر لك الانترنت، ولا لا، انت المسؤول عنه. انا النهارده عندي ابني 12 سنه، المفروض اني لا اسمح له انه يلعب لعبه مكتوب عليها بلس 18 زائد 18، اكتر من 18 سنه. على فكره كده، عشان نيجي من الاخر، كل الالعاب القتاليه اللي هي ايه؟ انت بتدخل تسجل حساب وبتعمل شخصيه وهميه، وبعدين تبدا تلعب في لوحدك او تلعب في فريق، وابنك كل الالعاب دي هي المفروض انها فوق ال 18 سنه. طبعا احنا عارفين ان في مجتمعات النهارده الطفل عنده 9 سنين عايز العب لعبه كذا يا بابا، وهات لي الموبايل الفلاني يا بابا علشان العب اللعبه. الاب يقول لا، الطفل يعيط، الام تقول له يا عم هات له، هو انت يعني ما. ده طبعا ده لو الاب قادر، ولو مش قادر فبيقعدوا يغلبوا فيه، والام تقعد تتعب وتشتغل وتحوش من اكلها وشربها علشان يجيبوا موبايل او تابلت للطفل علشان يلعب لعبة اكبر بكتير جدا من سنه. طب ما هو في العاب المفروض انها لسنه يا جماعة. تمام؟ يعني كل سن له العاب. دي الحاجه التانية، ان معظم الالعاب القتاليه دي الناس المتدينه، لو رحت كده وكتبت لعبه كذا حلال ولا حرام، هتلاقي ان المشايخ بيقولوا لك اللعبه دي حرام. ده من الاخر بقى للصغير وللكبير. ايه؟ هي كده. يعني في لعبه الناس كتيره جدا بتلعبها، سنين قاعدين يلعبوا، وساعات طويله بينفقوها كهرباء وانترنت وكذا، واللعبه في حد ذاتها حرام. يعني ما تروح للمشايخ كده يقول لك هذه اللعبه بتنطوي على حاجات مخالفه لدينك، اشكال، مناظر. ده الشيء الاساسي. طب وبعدين بقى لما يجي طفل يلعب هذه اللعبه وهو صغير، طبعا قرينا حوادث وشفنا حاجات، مش عارف طفل مات وهو بيلعب، طفل مش عارف قام انتحر. طب هو الطفل ليه بينتحر؟ لان اللعبه بتغذي جواه ان فكره الموت. هو مات وقام ومات وقام ومات وقام وهو صغير، فهو مش فاهم، فالعمليه بقت موجوده عنده انه يعني موت يا عم، يمكن بعد ما تموت تاني ترجع تقوم تاني
يعني احنا بندمر ولادنا يا جماعة. وبكل أسف الأسرة زي ما بقول بيكون كل همهم إن إيه؟ موضوع الجنس، إن الطفل ما يشوفش حاجات جنسية، الطفل ما يشوفش بنت عريانة، البنت ما تشوفش ولد عريان. بينما مش هو ده الأخطر. ده أنت بتجيب الحاجة وبتديها لابنك كده في إيده وبتسمح له وبيلعب تحت عينك، وبعدين خلي بالك بقى أنت بتخليه يلعب ساعة واتنين وتلاتة وهو لسه عنده 10 سنين، ويبدأ يدمن على هذا الموضوع. والألعاب دي فعلا عاملة زي الإدمان، إن أنت بتبص تلاقي نفسك قعدت ساعة وبعدين هو يجي يقول لك إيه ده بعد الساعة الفلانية أنت لازم تعمل كذا، فأنت لازم تخش تاني بعد الساعة دي، والساعة الفلانية لازم تعمل كذا. وبعدين تبص تلاقيه في قلب المواسم الدينية، مش بس النهاردة التلفزيون والعياذ بالله، يعني بكل الحاجات اللي بتلهي الناس عن دينها. حتى في شهر رمضان انه يبقى موسم للمسلسلات والافلام والحاجات دي، تبقى كمان ايه الالعاب دي. تلاقي ابنك قاعد كده يقول لك لا ده موسم رمضان عاملين على لعبة كذا ان هم بيدوا كذا فانا لازم ابقى موجود علشان العب، علشان لا اله الا الله. طب يا جماعة يعني يا ريت يا ريت يكون في، أظن يعني أن الدول المسلمة في كل العالم، المسلمين في كل العالم، يعني في مسلمين في الهند وفي مسلمين في باكستان وفي والناس دي بتعمل برامج كاملة متكاملة. يعني يا ريت يعملوا لنا حاجة تكون بتساعد الناس على إنها تمارس دينها في الشهور اللي المفروض يعني إنها مواسم للعبادة. فبنلاقي لا ده الناس سايبين ولادهم من وهم صغيرين، وبعدين نلاقي الطفل يشوف حاجات المفروض انه قبل ما يشوفها، وبالتالي بالظبط كده خطرها زي اي شيء كبير عن سنه. زي الطفل اللي ممكن يدخن قبل ما يكون بالغ، زي الطفل اللي ممكن يشوف حاجة جنسية قبل ما يكون بالغ، زي اي واحد ممكن انه ياخد مخدر ممكن انه يدمر حياته. ناخد بالنا ان الالعاب دي المفروض انها بسن معين. طب انا النهارده ابني عمال يطلب علشان انت، ما هو انت كل ما هتتعب مع ابنك. خلي بالكم يا جماعه، ناس بتيجي تقول ايه الطفل وهو عنده 10 سنين يا سلام كان آية في الهدوء وآية في الجمال وبيسمع الكلام وزي الفل، وبعدين هو طبيعي انه هيدخل مرحله المراهقه هيبقى في عنده شويه عند وشويه مناكفه، وهيتعب الام وهيتعب الاب. ده طبيعي. لكن لما انا اقوم جاي بقى كمان مديله حاجات محفزه ليه وحاجات بتخليه يتشيطن زياده، فبنلاقي ان الناس دول ده الولد اتبدل تماما. هو في الحقيقه شخصيه البني ادم زيها زي اي وعاء. عارفين انتوا ودنا وعينينا زي الوعاء، انت بتشوف ايه وبتسمع ايه هينعكس عليك. طب هل كل الناس اللي هتلعب العاب هيتشيطنوا؟ يعني في ناس طبيعة شخصيتها هادية هيلعب ألعاب، مش هيلعب الألعاب القتالية دي أو لأ، هو هيفضل هادي وهيفضل مؤدب وفي واحد عنده التول سيمتروم، عنده الحالتين موجودين جوه شخصيته. انت هتديله ايه هيقوم ماشي معاه. ناخد بالنا. طب انا ما اعرفش اصلا، ما احنا ما نعرفش ابننا هيبقى عامل ازاي. يبقى الاولى يا جماعه ان احنا نمشي على القواعد، ان الطفل في المرحله دي ما ياخدش الحاجه دي علشان ما يتسممش، ما يحصلوش تسمم في شخصيته، ما يبدلش تماما وتبدا انت تقول ده ابني بقى كانه مش ابني، مش هو ده الطفل اللي كان معايا السنه اللي فاتت. اه طبعا، لان انت بدلته، انت سبت له الحاله انه يدخل جوه شخصيته حاجات مخالفة تماما للي انت معتقده، وهو عنده نوع من القابلية انه هيقبل. الموضوع ده موجود عند الصغيرين بس؟ بكل اسف لا كمان. انا قلت بره في فيديو من الفيديوهات، انا اعرف شخص وهو عنده 20 سنة اهله جابوا له واسطة علشان يروح يشتغل في شركة كويسة وبتاع، وبعدين لما اشتغل ربنا كرمه راح رايح جايب كمبيوتر بالقسط. كان زمان الكلام ده من حوالي 25 سنة ولا حاجة او اكتر كمان. لما جاب الكمبيوتر بالقسط بدأ يدخل، بدل ما يدخل يجيب عليه حاجة مفيدة ولا حاجة يعني تنفعه في حياته ولا في دنيته ولا في آخرته، دخل على الألعاب دي. وبعدين بقى يسهر طول الليل يلعب، يصبح الصبح مش قادر يروح الشغل، ينام، اتفصل من شغل. ده وهو أدلت يعني، وهو راجل ناضج وكبير.
طب ما البال بقى بطفل انا بسيبه يعمل ده ويبدا يكبر مع الحاجه دي. بعض الناس كمان بتيجي لهم افكار او بيجي لهم يعني بعض من المبررات، يقول لك لا ده انت لما تسيب الطفل يلعب لعبه بالانجليزي هتحسن اللغه بتاعته. سامحوني يعني ده قول حق اريد به باطل. يعني انت عشان كسلان ومش عايز تتعب مع ابنك ومش عاوز توجع دماغك في ان يا جماعه لو ابنك هيذاكر انجليزي نص ساعه هيستفيد انجليزي ولغته هتبقى كويسه، او اي لغه يعني او اي علم هيستفيد بيه اكتر من انه يقعد يلعب 20 ساعه على لعبه هي بالانجليزي. هو مش هيستفيد حاجه من اللغه يعني في الغالب، الا اذا كان نوع من الممارسه. يعني ايه؟ يعني هو بيذاكر انجليزي وبعدين يقعد يلعب حاجه في انجليزي او يعمل حاجه في، ومش لازم اللعبه دي تكون قتاليه، لان في برامج كتير جدا وفي العاب كتيره جدا ممكن تكون بالانجليزي وما تكونش قتاليه وما يكونش هتجذب الطفل لدرجه انه يصل الى حاله من الادمان. وخلي بالكم ان معظم الحاجات اللي معموله على الموبايلات لو انت مش مسيطر على نفسك، حتى انت يا كبير هتتعب. هتبص حتى عارف انت الحاجات اللي هي مش عارف يسحب حاجه عشان يعمل كل ثلاث حاجات مع بعض تقوم مفرقعه، يسحب حاجه كل ثلاث حاجات مع بعض تقوم ده. في ناس بتقعد ساعات طويله ممققين عينيهم ونظرهم بيضعف بان هو قاعد يلعب اللعبه دي على الموبايل، وراجل كبير. من ايام لعبه الايام ما كان الموبايل لسه ابيض واسود والشاشه صغيره قد كده، كان في ناس بتقعد تضيع وقت ساعات طويله على لعبه التعبان، انه مش عارف التعبان. ما تسيبش نفسك للحاجات دي. طب اللعب بقى ونعمل ايه يعني انتوا ما لعبتوش يعني وانتوا صغيرين وانتوا لا يا سيدي، ولحد دلوقتي بنلعب ما بنقولش لا، ولكن زي ما قلنا قبل كده الحاجه تبقى جوه السيطره. يعني ايه؟ انت تعبان ولا متضايق ولا حاجه، اقعد العب 10 دقايق، تلت ساعه، نص ساعه، ساعه يا سيدي لو عندك وقت طويل قوي. وبعدين تشوف بقى اللي وراك تقوم تعمل حاجه تانية. لو ابنك لسه شاب صغير قول له كده انت هتلعب ساعه وبعدين تقوم ساعه تانية بقى تقوم تلعب في الجنينه ولا تتنطط تروح تلعب في النادي ولا تتحرك ولا تعمل ولا تلعب انت معاه او يلعب مع والدته وهي بتطبخ كده تبقى بتقول له اعمل اكتيفيتي، اعمل اي حاجه، اعمل اي نشاط. الست ممكن تبقى بتقطع البصل بالسكينه كده على اللوحه وهي في المطبخ وتقول لابنها اعمل حاجه تانية ممكن ان هو تفيده في حياته وما تبقاش سايباه بس كده لوحده. وبعدين كده تقول ايه؟ ما انا هعمل ايه؟ ما انا مليت. عارفين طبعا التربيه شيء صعب جدا ومتعب جدا، بس احنا ما بنخلفش ملائكه، احنا بنخلف اطفال. وعلى قد ما هنتعب معاه وهم صغيرين، انت لما هتتعب مع ابنك وهو في مرحله الطفوله المبكره هترتاح في مرحله الطفوله المتاخره. وبعدين لما الدارسين علم النفس يعرفوا الفرق ما بين الطفوله المبكره والطفوله المتاخره. وبعدين المراهقه، هتيجي في المراهقه بقى لو انت تعبت معاه في الطفوله المتاخره وبقيت مالي دماغه وعارف ازاي تبقى في بينك وبينه علاقه كويسه والعلاقه بينكم محدش يعرف يدخل جواها، وما تسيبش ابنك لانه يتسمم بحاجات ضد افكارك انت وتبقى سايبه. ما انت مش عارف هو الطفل بيلعب مع مين على الالعاب القتاليه دي. ده ممكن واحد يكون بيلعب طفل مثلا عنده 10 سنين وفي واحد تاني بيلعب في شخصيه تانيه معاه على اللعبه عنده 40 سنه. طب انت عارف هو بيقول له ايه ولا بيعيد له ايه وانت ما انتش شايف وما عندكش وقت؟ تاني هرجع اقول لا، اللعبه المفروض انها لاكثر من 18 سنه يبقى ما تتعملش غير للشاب لما يبقى يوصل 18 سنه بقى. والمفروض هو اصلا لما يوصل 18 سنه يا جماعه يكون نص وقته او يعني معظم وقته هيكون دراسه والبقيه الوقت يكون شغل وحاجات تفيده في حياته اكتر من انه بس يكون ما بيعملش حاجه غير انه بيلعب. وفاجئ بان الناس تيجي تقول ده ابني ما بيعملش حاجه في حياته غير انه قاعد يلعب اللعبه دي. غلط. طب هو وصل لكده امتى؟ هو وصل لكده من وهو عنده 10 سنين والنهارده عنده 18 سنه. خلال الثمان سنين دول انا سبته وسمحت له انه يدمن هذا. فلما اجي بعد كده اقول له بقى هو عنده 18 سنه خلاص بقى راجل وبقى هو ده سلوكه. تاني زي ما بقول السلوك تعود. انا النهارده لو عاوز اتعود على اي حاجه انا بس اعملها مره واثنين وثلاثه وبعدين ابدا تاني وصلت لان اعملها 40 50 مره خلاص بقت عاده. سهل جدا ان انا اعملها وسهل ان انا افضل رايح جاي عليها. واحد بيروح علشان يصحى من النوم كده يفتح الموبايل علشان يعمل ما اعرفش ايه، خلاص عاده.
طب عاوز يبطلها برضه، لو انت راجل عندك قدر من ربنا كرمك كده وان شخصيتك قويه يعني، سهل جدا. انت الصبح، لا انا مش هستخدم الفيسبوك، انا مش هعمل، مش هفتح التويتر، ما اعرفش ايه، ممكن، بما ان شيء هيتعبني يعني، ليه لا؟ طب ابني اسيبه لان يوم كده امانه في رقبتك؟ لا. وخصوصا كمان، طب هيجي واحد يقول لي ده انا مسافر وسايب عيالي، مش ما هو انت سبتهم علشان الفلوس، او سبتهم علشان ضروره، ولادك بعاد عنك، فالمفروض ان اللي موجود معاهم يقوم بالدور ده. يعني لو الاب مسافر، يعني الشخص قال لي كده، انا قاعد في السعوديه واولادي مش معايا ومش عارف، يعني انت بتحاول انك تنصحهم من بعيد، والمفروض الام، انت لما سبتي جوزك يسافر السعوديه عشان يجيب لك فلوس زياده، انت بقيتي ملزمه بقى بانك تقومي بدور الاب والام. يا اما هو يقعد معاكي وترضوا بقليل وتبقوا العيشه على القد وكذا، او عايزين تجيبوا فلوس يبقى انت لازم تتعبي انت بوظيفتين، وهو زي ما هو طلعان عينه في الغربه وبعيد عن اهله ومحروم من عياله ومحروم من كل الحاجات اللي المفروض انه يستمتع بيها مع الاسره. فانت بكل اسف يعني مفيش حل تاني. طب انت مش قادره انك تعملي، العيل هيضيع مننا ومش هنقدر ان احنا نسيطر عليه. وهنرجع نقول ان الشركات مش هتعمل لكم حاجه. الشركه مش هتصحى الصبح تقول ايه احنا مش هنعمل لعبه كذا دي علشان ولادكم ما يكبروش، لا. هو من الاول هو بيقول انا عامل اللعبه لناس كبار يقدروا يبقوا عارفين ان هم يلعبوا ساعه وبعدين يقوموا، ما يقعدوش اكتر من كده. يلعب 10 دقايق ويقوم، مش هيقعد اكتر من كده. انا مش هنتظر ان الحكومات تغير نفسها والشركات الكبيره تغير، ده يبقى نوع من السذاجه مني يعني. لا، المفروض ان الاب والام يقوموا بدورهم من الاساس كده. الجهاز ده ما يجيش مثلا وخلصنا، او جبته يبقى انا ممكن اجيب لابني تابلت بس اخليه يدخل يلعب على الحاجات اللي من سنه، ما يخرجش عن سنه. ليه؟ لان النهارده هو لما يبقى متشيطن بسن 18 سنه وهو عنده 10 سنين، طب ما لما يبقى لما يوصل 18 سنه هعمل فيه ايه؟ مش هعرف اسيطر عليه طبعا. او 16 سنه. النهارده بنلاقي يعني لسه الواحد عنده 15 سنة وبيبدأ يعمل سلوكيات ناس كبار جدا يعني، ما ويجوا الاب والام يقول ده احنا ما كناش كده. هو بكل طبعا، ما انت ما يعني، هو على فكره احنا ما كناش كده دي يعني ليها نقطه نظام شويه يعني، ممكن نبقى نتكلم فيها بعد كده. بكل اسف الفيديو طول قوي. اتمنى يا رب اني اكون قدرت اوصل المعلومه، ويا رب الفيديو ما يزعلش حد مننا، واشوفكم يا رب دايما في فيديوهات تانية جديدة على خير. السلام عليكم.